يا مرحبا. شو؟ شو؟ ضبطي شو؟ فستان؟ فستان. شكل بعبس. عم زبط فستاني. يعني اعطيهم تسريب. تسريب شو؟ عم زبط فستان؟ لا، على اللون؟ لا، بس اللون بيلبق مع التان. اللون على التليفون شفته لون، لما اجى شفته لون، ولما وديناه على الخياط شفته لون. فيعني انا جد مش عارف شو لونه. لونه حلو. ايه لونه حلو طبعا. ليه التليفون حاسه عم يسحب؟ اما انا لهلا مش عارف شو شو اللون، والله ما قرر. يعني كان المفروض انه مثلا شيء انه يعني ما تلبسي مثلا انت مثلا تلبسي انت احمر وانا البس بني. بيلبق. كيف بيلبق؟ بني واحمر بيلبقوا مع بعض. كيف؟ كيف؟ معلومة عني للناس الجداد، أنا شوي شوي مش شوي يعني عندي نسبة عمى ألوان اللي هو هاي في مو ألوان مزح. ايه مو مزح هاي أبدا يعني. وفحصت وشيكت على الموضوع لأن عن جد في أشياء أنا بشوفها ألوان بتطلع لون تاني. بس عم بشوفها على التليفون شيء وعلى الحقيقة شيء وبعد شوي شيء وإذا تعبان شيء. بس أنت قلت لهم بيتغير. نحن مقيدين بألوان. عمور. شو؟ شو أخبارك؟ عمور؟ ايه. ليه؟ لأنه دايما بجيب العيد. أنا ما جبت العيد. في ثيم. عيد تاني. هذا عيد كيف يعني؟ يا سلام. الألوان هي. يا حبيبي.